الكوره وعلى هات الكوره قوم تلعب قوم الكوره جاب الكوره قوم كمل وانت انا جاي هجيب مبروك واد هات وانت الكوره مالها دي؟ مشيت ورايا لحد الديسكو ومعرفش شربت ايه هناك. ديسكو؟ اه ديسكو ايه؟ شربت ايه؟ شربنا حاجات في الديسكو. انتوا عملتوا ايه؟ اكيد طبعا حد من صحابك الصيعه شربها حاجه. حرام عليك، حرام عليك اللي بتعمليه في نفسك ده. انا حره، ثم هي ايه اللي جابها ورايا الديسكو اساسا؟ حره ده انت هبله يا بنت، ده انت تاخدي على دماغك تعال هنا، تعال هنا. اوعى تحاول تمد ايدك على اختك تاني. ده انت عيبك اللي بتعمله ده يا مستر. سيبوني في حالي بقى، سيبوني. انتوا عايزين مني ايه؟ انا مخنوقه. سيبني عليها، دي ممكن تضيع. ما تخافش، ما تخافش على اختك، الصدمه عليها كانت كبيره. ما تقلقش. فوق فوقي. مبروك جبت الكوره. كوره عشان نلعب. ايه الفضايح دي؟ خد يا زياد، خد فلوس ابوك وامك اهي اهي يا مستر، اهي الفلوس الحرام اللي انت ما رضيتش تشغلها في الشركه اهي.